السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. قصة اليوم راح تكون من أكثر القصص تقريبا اللي تعبنا عليها، وفيها تفاصيل واجد ما انقالت بالإعلام، وكذلك في صور راح نعرضها يمكن تنعرض لأول مرة. بس هذه القصة أنا اشتغلت مع أشخاص حيل معجبين بالفنانة اسمهان ومطلعين عنها أرشيف كامل، أشخاص تعبوا على هذا البحث. فأحب أشكر الأخ مقداد يوسف على مساعدته لنا في تجميع هذه المعلومات والصور النادرة. ومقداد شخص محب لاسمهان وينشر بحسابه الصور وأشياء حصرية لها، والرسمة هذه اللي قدامكم هي من رسوماته، فاللي مهتمين بهذا الموضوع راح أحط لكم حسابه تقدرون تدخلون عليه. والحين خلونا نبدأ بقصة اليوم. قصة اليوم تتكلم عن الفنانة اسمهان الملقبة بأميرة الجبل، صاحبة الصوت العذب، واللي كانت تنافس بزمانها أم كلثوم، وقالوا عنها أنها كانت تسرق الأضواء من أم كلثوم. الأميرة اللي ولدت في البحر، ولكن ما حد كان متوقع أن نهايتها الحزينة راح تكون بنفس المكان. اليوم راح نتكلم عن تفاصيل حياة الفنانة اسمهان، وممكن يكون في خيط راح يحل لغز وفاتها. شنو صار بحياتها؟ شنو قصة الكاهن اللي قابلته؟ وهل موتها كان مدبر أو مجرد حادثة؟ وهل للاستخبارات البريطانية علاقة بموتها أو لا؟ تابعوا معي الأحداث وراح نعرف كل شيء. خلونا مع بعض نرجع للأيام اللي كان فيها الاحتلال العثماني محتل الوطن العربي، ولما احتلوا العثمانيين سوريا. بهذاك الوقت صارت حادثة أثارت غضب كل الشعب السوري، واللي هي إن في أحد الجنود العثمانيين أساء التصرف مع إحدى البنات بسوريا. طبعا أكيد أنتم فاهمين شنو أقصد، وهالشيء سبب غضب جدا كبير لأهالي سوريا، وكانوا يبون يجيبون حق هالبنت بأي طريقة من الطرق. ولكن رجال سوريا بهذاك الوقت ما كان عندهم الأسلحة اللي يقدرون يواجهون فيها العثمانيين، فما قدروا إنهم يثورون عليهم. ولكن ما انتهى الموضوع، واستمر غضب الشعب خصوصا النساء اللي ما قدروا يطوفون هالحادثة ابدا، وقرروا انهم ينزلون بنفسهم ويثورون على العثمانيين. وبالفعل نزلوا، وهني قرروا الرجال انهم ينزلون مع الحريم ويثورون على العثمانيين. وبهذاك الوقت صارت ثورة كبيرة، وبسبب هالثورة قرر السلطان العثماني انه يختار احد الامراء منهم من الشعب السوري ويعينه والي على احدى ولايات تركيا الى ان تهدى الاوضاع بسوريا. وكان هالشخص اللي تم اختياره هو الامير فهد الأطرش. هالحادثة هذه قليل من الناس يعرفونها من خارج العائلة، عائلة الأطرش. فتم تعيين الامير فهد الأطرش في تركيا على احدى الولايات مثل ما قلت لكم. وبعد مرور الوقت صارت الحرب التركية اليونانية، وصار في خلاف بين الامير فهد الأطرش والسلطات التركية. وهني اضطر الامير فهد الأطرش بانه ياخذ زوجته الأميرة علياء المنذر وأولاده ويرجعون بسرعة لبلدهم سوريا، لأنهم صاروا ما يحسون بالأمان بوجودهم تركيا. وفي تاريخ 25 نوفمبر من 1919 اتجه الأمير فهد الأطرش مع عائلته لباخرة يونانية، وأثناء رحلتهم وهم بنص البحر انولدت بنتهم الأولى والوحيدة اسمهان، واللي هي اسمها الحقيقي أمال. ومن هني تبدأ قصة حياتها. اسمهان كانت البنت الوحيدة لعائلتها، ولكن كان عندها أخوين أكبر منها اللي هم فؤاد وفريد الأطرش. المهم العائلة وصلت للسويدة بسوريا، وتحديدا جبل الدروز. وكانت عائلة الأطرش هم أمراء هذا الجبل، واللي كانت تعتبر وقتها منطقة مستقلة بروحها. كانت كل الأمور بخير والعائلة مستقرة، إلى أن صارت الحرب السورية الكبرى ضد الفرنسيين، والأوضاع كلها تغيرت عن الأول. كان والد اسمهان من أحد قادة هذه الثورة ضد الفرنسيين، وهالشيء خلاه مستهدف. وفي أحد الأيام في أحد طق الباب على بيت عائلة الأطرش، وفتحت لهم الباب اسمهان. فقابلها رجال وكان عليه ملامح الارتباك، وقال لها أنا جندي لبناني متطوع في الجيش الفرنسي، وعندي أمر من السلطات بإني أخذك أنت وأولادك، وإذا عرفوا إني بلغتك بهذا الشيء راح يعدموني. أنا جيت عشان أحذرك، اخذي أولادك واهربي بسرعة، أنتوا أشخاص مستهدفين. وانا راح اقول لهم اني انا دخلت بيتكم لقيته فاضي ما في احد. هني زاد الخوف بقلب الاميره علياء اللي هي ام اسمهان، وحاولت باسرع وقت انها تاخذ اولادها وتجناطهم وتهرب. وقتها اخذت شويه من الذهب اللي كان عندها، والبيت كان مليان اشياء ثمينه، لكنها ما قدرت تاخذ شيء معاها. وفي رحله طويله اتجهوا من السويدة الى حيفا في فلسطين، وطلعوا من فلسطين الى مصر. وبمصر واجهوا صعوبه بانهم يدخلونها لانها ما كانت معهم اوراق ثبوتيه، لكن بالنهايه قدروا انهم يدخلون واستقروا في مصر بعيد عن الخطر الموجود بسوريا.
لأنهم عائلة مستهدفة. المهم سكنت الأميرة علياء مع بنتها اسمهان وفؤاد وفريد الأطرش في حي بسيط جدا بمصر، وكانت الأم تحاول تخفي هويتهم وما قالت لأي أحد أنهم من عائلة الأطرش عشان ما يتعرضون للخطر. ومع مرور الوقت بدأت الأوضاع المادية تسوء، الأم كانت تبيع الذهب وتصرف منه إلى أن بدأ ينتهي، فصارت الأميرة علياء تشتغل بالغناء، تسجل اسطوانات وتبيعها، وكان صوتها جدا جميل، إلى جانب أنها كانت تخيط ملابس وتبيعهم، واستمرت على هذه الحياة. فأسمهان وإخوانها ورثوا الصوت الحلو من أمهم، وأمهم كانت تعلمهم الغناء وطبقات الصوت والعزف على العود. فلما كبروا قرروا أنهم يشتغلون هذه الشغلة الغناء علشان يساعدون أمهم. واشتغلت أسمهان مع أخوها فريد في أحد صالات البار، لكن أسمهان ما كانت مرتاحة لهالمكان وما كانت تحس أن الأجواء تناسبها، ورغم هذا كملت الشغل عشان تقدر تساعد أمها، واشترطت على إدارة الصالات أنها تغني بالزاوية وما حد يشوفها علشان ما تتعرض للمضايقة. هني سمع الموسيقار داود حسني، موسيقار جدا معروف، عن أسمهان وحيل عجبه صوتها، وصار يزورهم البيت ويدربها علشان يطور منها ومن موهبتها. وقال لها أنا كنت أدرب بنت جميلة صوتها يشبه صوتك، لكنها توفت قبل لا تنشهر، علشان كذي أحب أناديك باسمها أسمهان. ومن هني أسمهان كسبت اسمها الفني من الموسيقار داود حسني، من أمال لأسمهان، وكانت تغني بأماكن مختلفة. وبهالفترة وفي سنة 1933 وصلت أخبارها لولد عمها حسن الأطرش، واللي كان واقع في حبها، فعلى طول حسن الأطرش راح وطلب إيدها من أهلها. وكانت أسمهان مترددة، لكنها شافت أن هذا هو الشخص المناسب لها، وعلى عكس المتداول بين الناس أسمهان كانت تحبه وموافقة عليه، وشايفة أنها فرصة حيل حلوة عشان ترجع بلدها سوريا وتستقر فيها. المهم تزوجت أسمهان من ولد عمها حسن الأطرش، وقتها كان عمرها تقريبا 15 سنة، وعاشت حياة مسالمة كأميرة للجبل، وأنجبت طفلها الأول، وبعد ما صار عمرها 2 توفى. هالشيء سبب لها حزن عميق وكسرة في قلب أسمهان، ولكن بعد فترة أنجبت طفلها الثاني، وللأسف هم توفى. وهني دخلت أسمهان بحالة اكتئاب شديدة، وحاولت أنها تنتحر، وطلبت من زوجها أنه يطلقها ويتزوج غيرها عشان يكون لها أطفال، لكنه رفض وقال أن أنا مكتفي فيك، ما يهمني شيء ثاني. أسمهان كانت متأملة حياة سعيدة في الجبل، لكنها فجأة لقت نفسها بروحها، أشياء كثيرة تغيرت، واشتاقت لحياتها القديمة والغناء. واللي زاد حالتها النفسية سوء هو موت أطفالها المتتابع ورا بعض. في سنة 1937 الله رزقها ببنتها الوحيدة كاميليا، اللي رجعت لها شوية أمل، ولكن مع هذا ما زالت أسمهان تحس بحزن وخوف، ما ارتاحت في عيشة الجبل، كانت تحس بخنقة، فأخذت بنتها كاميليا وراحت مصر بحجة أنها كانت تحتاج مساعدة أمها في تربية بنتها، وكانت خايفة أنها تموت مثل ما ماتوا أخوانها. وأثناء تواجدها في مصر تحسنت حالتها النفسية ورجعت للغناء، ورجعت تغني مثل قبل وتلتقي بالشخصيات المهمة وتتعرف على الناس، وما كان عندها أي نية أنها ترجع لسوريا. وهني وبعد فترة حس زوجها حسن بهالشيء، أنها أبدا ما تبي ترجع سوريا، فسافر لها لمصر وقعد كم يوم يحاول أنها ترجع معاه للجبل، وأن الحياة هناك راح تكون بخير. وبعد محاولات ومحاولات وافقت أسمهان ورجعت معاه، وهني غنت له أغنية رجعت لك يا حبيبي. رجعت لك يا حبيبي بعد الفراق والعذاب. للأسف بعد فترة قصيرة رجعت أسمهان لحالتها النفسية السيئة، وطلبت من زوجها أنه يطلقها. هي ما زالت تحبه، لكنها تكره عيشة الجبل، ما تقدر تستغني عن الغناء، لكن هم حسن كان متعلق فيها ورفض يطلقها، وهم بعد رفض أنها تغني، وقال لها باختصار يا أنا يا الفن. فهني أسمهان حاولت أنها تنتحر للمرة الثانية، وبلعت كميات كبيرة من المنوم، لكن تم إسعافها بآخر لحظة. وهني تأثر زوجها بهالحادثة وقال لها تفضلين الموت من أنك تعيشين معي، وقرر أنه يطلقها رغم أن القرار كان جدا صعب عليه. فرجعت أسمهان لمصر عشان تكمل مشوارها الفني، وشاركت بالكثير من الأعمال الفنية مثل أوبريت مجنون ليلى اللي كان سنة 1939 اللي أشغل الصحافة بهذاك الوقت، وكان أوبريت جدا ناجح رغم أن أسمهان ما ظهرت فيه، واختاروا ممثلة تشابهها علشان تاخذ دورها. وفي نفس السنة قدمت أسمهان أول عمل أوبرالي في الوطن العربي، واللي هو بعنوان يا طيور، واللي أبهر الناس، وإلى يومنا هذا ما زالوا الفنانين يتكلمون عنه. إلى بداية الأربعينات كانت أسمهان مشهورة بصوتها العذب فقط،
ولكن ما كانت تظهر بصورتها بالشاشة. الناس يعرفون صوت اسمهان بس ما يعرفون شكلها، وكان أول ظهور لها في فيلم انتصار الشباب اللي كان يتكلم أساسا عن حياة اسمهان وفريد الأطرش أخوها وقصة انتقالهم من سوريا لمصر. كانت اسمهان حديث الناس بهذيك الفترة، صوتها الجميل، ملامحها الجذابة، لدرجة إن كانوا يقولون أم كلثوم كانت تغار منها. طبعا ما في كلام على صوت أم كلثوم بعد، لكنها تعتبر غيرة فنية عادي بسبب أن الناس كانوا مركزين مع اسمهان وخافت أم كلثوم أنها تسرق الأضواء عنها. المهم صحيح أن اسمهان كانت حيل سعيدة بأنها تغني وتسوي الشيء اللي تحبه، لكن حياتها العاطفية ما كانت مثل ما هي تتمنى، حياتها ما كانت مستقرة. تزوجت اسمهان من المخرج أحمد بدر خان، واستمر الزواج لأقل من شهرين وبعدها انفصلوا. وبعد فترة تعرفت اسمهان في أحد الفنادق على أحمد حسنين باشا اللي كان على علاقة بالملكة نازلي أم الملك فاروق اللي كان بذاك الوقت ملك مصر. كانت اسمهان تتقابل مع أحمد حسنين في المناسبات، وبحكم أنها شخصية اجتماعية بطبعها طبعا هالشيء ما عجب الملكة، كانت حيل تغار منها وتتوعد بأنها راح تنتقم منها، راح تتخلص منها. وفي أحد الأيام وصل لها خبر أن اسمهان وأحمد حسنين متجمعين عند الممثلة أمينة البارودي، فحيل عصبت لدرجة أنها خذت مسدسها وتوجهت للشقة. ولما وصلت هددت أمينة البارودي ودخلت تدور عليهم على اسمهان وأحمد حسنين، لكنها ما لقتهم. ومن هني الملكة نازلي حطت اسمهان براسها وقعدت تحاول بكل الطرق انها ترحلها من مصر ترجعها سوريا. قعدت تدور عليها اشياء واجد غير قانونيه بس ما لقت لها شيء، وظلت محاولاتها مستمره. كانت اسمهان من الاشخاص اللي عندهم فضول يعرفون شنو مستقبلهم وشلون بتكون حياتها الجايه، فقررت اسمهان بيوم من الايام انها تزور احد الكهنه وتساله شنو تعرف عني. وقتها الكاهن طالع بايدها ورد على اسمهان بردود ارعبتها. اسمهان حيل حست برعب، قال لها بقول جمله واحده وبسكر الموضوع، انت اتولدتي في الميه وحتموتي فيها وعمرك بيكون قصير. انصدمت اسمهان من الشيء كبير واللي هو لما قالها انت اتولدتي في الميه. اسمهان انولدت بباخره مثل ما قلت لكم بنص البحر، بس هذا الشيء ما حد يعرفه غير اهلها، اخوانها وامها وابوها بس. فعشان كذي للاسف امنت بكلامه وصدقته، وصارت تخاف من الاماكن اللي فيها ماي. وفي احد الايام كانت اسمهان قاعده تتمرن على قصيده عشان تاديها، وكانت تقريبا من بركه ماي، بمصر يسمونها الترعه. وفجاه سمعت صوت آلة الضخ مالت الماي، وقفت غناء وقالت للصحفي محمد التابعي اللي كان معاها هذا الصوت يرعبني، كل ما اسمع هالدقات اتخيل انها تفوف جنازه. المهم مرت الايام وكانت اسمهان تلتقي بالتابعي واجد بحكم شغلها معاه، وفي بدايه الاربعينات جاء محمد التابعي وخطبها، لكنهم انفصلوا بعد فتره قصيره. ووقتها صار حدث مهم جدا في حياه اسمهان اشغلها عن التفكير بحياتها الشخصيه، لان في سنه 1941 صدر قرار من القوات البريطانيه والحلفاء عشان يجتمعون مع الاميره امال الأطرش اللي هي اسمهان. كان الاجتماع جدا سري بهذاك الوقت، وقالوا لها انه بيسوون خطه عشان يحررون سوريا وفلسطين ولبنان من الاحتلال الالماني وقوات فيشي الفرنسيه، وطلبوا منها انها تساعدهم بحكم انها من عائله الامير فهد الأطرش وكانت زوجة امير جبل الدروس سابقا، فاكيد لها مكانه بينهم. وافقت اسمهان بعد ما استشارت عائلتها، وكان الاتفاق انها تقنع زعماء واهالي الجبل انهم يسمحون للقوات البريطانيه انها تدخل سوريا وما يتعرضون لهم ولا يقاومونهم، وراح يكون دخول القوات بهدوء وسري، وبعدها يقدرون القوات انهم ينفذون خطتهم. خلال هالفتره كانت اسمهان تجتمع بالقاده، وكانت بنفس الوقت تغني وتمثل ما بين حياتها السياسيه وحياتها الفنيه، وخذت مقابل تعاونها مع القوات البريطانيه مبالغ كبيره. ووقتها كانت حديث الصحف، وكتبت عنها صحيفه بيروت. الاميره امال الأطرش استعانت بالله وقررت تخصيص يوم الاثنين من كل اسبوع لتوزيع الطحين على الفقراء بالمجان، وفي منزلها الكائن في عماره مجدلاني في حاره سرسق. وبهالفتره حست اسمهان بانها تحتاج تاخذ الجنسيه المصريه علشان تستقر بمصر، فتعرفت على الممثل احمد سالم وقررت تعطي نفسها فرصه ثانيه وتتزوج. لكن للاسف مثل ما ذكرنا ما كانت حياتها مستقره، بالرغم انها كانت قصه حبهم حديث الناس بهذاك الوقت، الا ان كانت بينهم خلافات مستمره بسبب اختلاف شخصياتهم، كل واحد شخصيه غير. مثلا اسمهان كانت شخصيه اجتماعيه وتحب الحفلات وتحب تجتمع بالناس، اما احمد سالم فكان العكس تماما، وكان يتضايق من فكره انها هي تصرف على البيت. وكانت اسمهان بطبعها تحب تاخذ القرارات بنفسها بدون ما ترجع حق احد، وهالشيء سبب له شعور الغيره والاستفزاز بنفس الوقت، انه ليش ما ترجعي لي بالراي. وفي احد الايام قام احمد من النوم وشاف كميه كبيره من الهدايا بغرفته،
كانت أسمهان تبي تفاجئه، لكن صار العكس. حس أحمد بغيرة شديدة وصارت مشكلة جدا كبيرة بينهم، لدرجة أن الشرطة تدخلت بينهم عشان تنقذ أسمهان، وهالحادثة كانت سبب كفاية لانفصالهم وما رجعت لأسمهان أبدا. المهم مر الوقت، وفي عام 1944 اجتمعت أسمهان بالقادة البريطانيين والفرنسيين وتناقشت معاهم على وعدهم اللي عطوها. مو أنتم وعدتوني أني أأمن لكم الدخول مقابل أنكم تحررونا من الألمان بعدين تطلعون، والحين صار لكم 2.5 وما زلتم موجودين على أراضينا ما طلعتوا منها ولا أوفيتوا بوعدكم لنا. وهني صاروا يعطونها حجج غير مقنعة وتموا يماطلون بالموضوع ويعطون وعود ثانية وكلها وعود كاذبة. هني أسمهان عصبت من هذا الشيء وصارت تحاول تضغط عليهم وتقول لهم إذا ما أوفيتوا بوعدكم اللي أعطيتوني إياه أول شيء راح أضطر إني أتحالف مع الألمان ونطلعكم. لكن القوات البريطانية ما استسلموا وقابلوا كلامها بالتهديد وهددوها إذا سويتي شيء راح نقضي عليك. واستمرت الخلافات بينهم، وأسمهان تعبت بهذيك الفترة حيل لأنها حست أنها تم خداعها وأنهم خانوها بعد ما وثقت فيهم، تعاونت معاهم. الوضع كان أشبه بالمحتل اللي حارب محتل آخر، يعني البريطانيين كانوا بيحتلون سوريا بس الألمان كانوا محتلينها، فالبريطانيين هذول المحتلين الجدد حاربوا المحتل القديم وطردوهم واحتلوا مكانهم، فهذا كان حيل مضايق أسمهان. وتعبت أسمهان من الإشاعات اللي كانت تطلع عليها بأن هي كانت عميلة، وكلام واجد كانوا يقولونها الناس. فقررت أسمهان أن ترد على كل هذه الإشاعات اللي كانت تطلع عنها في آخر أغنية لها اللي هي يا ديرتي مالك علينا لوم، لا تعتبي لومك على من خان. يا ديرتي مالك علينا لوم، لا تعتبي لومك على من خان. وكانت تقصد بهذه الأغنية إن مو أنا اللي أخون أهلي وديرتي، لا تعاتبوني لكن عاتبوا الحلفاء، هم اللي خانوا العهد اللي بيننا. أسمهان رغم سنها بهذاك الوقت إلا أنها كان لها تأثير كبير مو بس في محيطها بل بالعالم. لما غنت أغنيتها ليالي الأنس في فيينا طلعت إحصائية تقول إن بسبب هذه الأغنية زادت السياحة بنسبة 30%، وفي واجد محطات فرنسية وبريطانية سووا برنامج كامل عنها وعن أخوها فريد الأطرش. Rappelons seulement que Farid El-Atrache, des studios berlinois ayant fui les nazis, Asmahan. La première partenaire de Farid à l'écran était sa sœur Amal, plus connue sous son nom de scène Asmahan. فتأثيرها الكبير زائد مهماتها السياسية حطها تحت الخطر الشديد، وأي غلطة ممكن تسويها راح يكون ثمنها حياتها. ومع المشاكل السياسية اللي مرت فيها ما وقفت أسمهان مشوارها الفني، وبدت في تمثيل فيلمها الأخير غرام وانتقام، وبنفس الوقت ما زال قلبها حيل غاضب من الخذلان اللي صار لها، فقررت أنها تنفذ تهديدها اللي هددتها البريطانيين. وصلت بطريقة ما إلى أحد رجال المخابرات الألمانية اللي كان يشتغل صحفي، وقالت لها أنها تبي توصل للقادة الألمانيين وتتفاوض معهم بخصوص موضوع مهم. وافق الرجال وساعدها بأنها تتجه على طريق حلب، ولكن وهي في طريقها امسكوها البريطانيين ورجعوها لبيروت، واعتقلوا الصحفي اللي كان معاها. ومن بيروت رجعت أسمهان لمصر وهي حاسة بخيبة أمل شديدة وخوف. كان الضغط حيل كبير عليها من كل اتجاه، وساءت حالتها النفسية وحست انها تحتاج فترة راحة. وبهالوقت عرضوا عليها صديقاتها انها تقضي معاهم اجازة الويكند براس البر، وبدون اي تردد وافقت اسمهان انها تروح معاهم لانها اصلا تحتاج هذه الاجازة. وحاول المخرج والفنان يوسف وهبي انه يقنعها انها تروح مع اسكندرية، لكنها رفضت واصرت انها تروح مع صديقاتها. اتجهوا بسيارة تابعة لاستديو مصر، وكانت معاها بالسيارة صديقتها المقربة وهي اساسا مديرة اعمالها ماري غلادة. وهم بالطريق السايق فقد السيطرة بالسيارة، ما قدر يوقف بريك، فنقز من السيارة وخلى السيارة تاخذ مصيرها. تمت السيارة تمشي وتمشي إلى أن طاحت في الترعة اللي هي بركة الماء اللي قلت لكم عنها، نفس المكان اللي كانت أسمهان تخاف منه. يقال أن أسمهان وصديقتها ظلوا يحاولون يفتحون باب السيارة، بس باب السيارة ما قاعد يفتح، كانت مقفولة. دقائق من المعاناة والمحاولة إلى أن انقطعت أنفاسهم وماتوا بهالمكان. وملاحظة مهمة، الأمر هذا ما يتعلق بكلام الكاهن، كلنا نعرف أن كلام الكهنة والمنجمين كله خرافات، ما حد يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى، لكن كل متوقع آت. وأسمهان شكلها آمنت بأن نهايتها فعلا راح تكون بالماي، وصار.
موت أسمهان سبب صدمة للكل، ما حد كان متوقع أنها ترحل بيوم وليلة بهالطريقة المخيفة. هالأميرة صاحبة الصوت الجميل حين ما عادت موجودة، واللي سبب صدمة أكبر هو حقيقة هالحادثة البشعة. أثناء تغسيل أسمهان لمحت تحية كاريوكا شيء على راسها وكأنها رصاصة، وشافت كدمات على جسمها، فعلى طول راحت وبلغت أخوها فريد الأطرش، قالت أنا شفت كذا كذا كذا. وهني على طول فريد الأطرش طلب أن يشرحون جثتها، ولكن تخيلوا معي أن طلبه انرفض بدون سبب. سألهم فريد الأطرش ليش تم رفض طلبي؟ لازم الجثة نشرحها، أنا بشرح جثة أختي. قالوا له أوامر عليا منعتهم من أنهم يشرحون الجثة مات أسمهان. أوامر عليا؟ إيش دخل الأوامر العليا بتشريح الجثة؟ شكو يطلبون مثل هالطلب؟ هل تم قتل أسمهان بالعمد؟ الحقيقة أن الطريقة اللي ماتت فيها أسمهان كانت جدا غريبة. بعد سقوط السيارة بالماي، السيارة ما غرقت بشكل كامل، لأن الماي ماي بركة وما كان عميق، يعني كان ممكن أن هي وصديقتها يطلعون من السيارة بسهولة ويعيشون حياتهم طبيعي. السيارة ما كانت غرقانة كامل، وهذا يدعم أكثر نظرية أنه ممكن يكون تم قتلها قبل ما تغرق. ومن الأشياء الغريبة اللي صارت هو أن بعد التحقيق مع السائق، وهو يعتبر أهم شخص بهالحادثة، تم الحكم عليه بالسجن 2 شهرين فقط. شوفوا الحكم السخيف، تخيلوا شخصين ماتوا ويتم الحكم على هذا الشخص 2 شهرين بس، حكم ابدا مو منطقي. وبعد خروجه من السجن تم اغلاق ملف القضيه تماما وما تم فتحه الى يومنا هذا، رغم ان في اسئله واجد لازم يتم الاجابه عليها، لكن سكروا الملف على طول. والمخيف اكثر ان السائق ما عاش واجد من بعد هالحادثه، بعد مرور 2 لقوه ميت بحادث. حادث كان غريب وغامض، ومن المتوقع أنه تم التخلص منه. أكيد تتساءلون الحين من المتهم بقتل أسمهان؟ وإن كانت انقتلت ليش ما تم محاسبة المسؤول عن اغتيالها؟ بعد موت أسمهان ظهرت الكثير من النظريات. بعض الناس اتهموا زوجها أحمد سالم بسبب المشاكل اللي كانت بينهم، والبعض قال أن أم كلثوم لها إيد في الموضوع. لكن لو نشوف تفاصيل الحادثة راح نعرف أنها مستحيل أبدا أنها تكون مدبرة من شخص واحد. إذا كان المسؤول عنها هو الشخص فكان راح يتم التحقيق بالقضية بشكل كامل ومحاسبة هذا الشخص، لكن اللي صار هو أنه تم التكتم على الموضوع بشكل يخرع، ورفضوا تشريح الجثة وعلى طول سكروا ملف القضية، وهالشيء أبدا مو طبيعي. المتهم الأكبر في قتل أسمهان كانت الاستخبارات البريطانية، لأنهم عرفوا أنها كانت تبي تتعاون مع الألمان ضدهم ورجعوها بنص الطريق. كان هالحدث هذا قبل لا تتوفى بأيام بسيطة. ولا تنسون انهم هددوها من قبل، قالوا اذا سمعنا خبر انك تبي تتعاونين مع الالمان ضدنا راح نتخلص منك، وبالفعل هذا اللي سوته وهم صادوها بهذا الشيء. وبعد ايام بسيطه تم اغتيالها. والتكتم اللي صار على القضيه لانه وراه جهه كبيره اللي هي الاستخبارات البريطانيه، لان تتوقعون هل الاستخبارات البريطانيه راح تطوف الموقف اللي سوته بسهوله؟ اكيد لا، يعني يصيدونها ويشوفونها مع الالمان اللي هي تبي تتحالف معاهم ضدهم وياخذونها ويودونها بيروت يلا مع السلامه. مستحيل مستحيل. هم كانوا يفكرون انهم ينتقمون منها بطريقة ذكية، وهذا الشيء اللي صار. وكذلك أصابع الاتهام تتوجه على الملكة نازلي. أساسا مصر وقتها كانت تحت الانتداب البريطاني، وكثير ناس تكلموا عن هذه النظرية أن ممكن تكون الملكة نازلي تعاونت مع البريطانيين وتخلصوا من أسمهان كلهم بنفس الوقت. لا تنسون أن الملكة نازلي كانت تبي تتخلص منها بأي طريقة، والبريطانيين كانوا بيتخلصوا منها بأي طريقة، فأكيد اثنينهم تعاونوا وتخلصوا منها بنفس الوقت. فممكن تكون الأوامر العليا اللي قالت لهم ما راح نشرح جثتها تكون الملكة نازلي. ما حد يدري إذا كانت الملكة نازلي متورطة أو لا، لكن اللي نعرفه والنظرية الأكثر منطقية هي أن المخابرات البريطانية كانت هي السبب في مقتلها. بعد وفاة أسمهان بسنة ونص تحررت سوريا ولبنان، وتذكروا الناس الجهود اللي كانت تبذلها أسمهان في هالشيء، وتذكروا وش كثر انظلمت بحياتها وش كثر هم اتهموها بأشياء مو فيها. وحتى بعد وفاتها نشر التابعي خطيبها السابق كتاب بعنوان أسمهان تروي قصتها، ولكن الكتاب كان جدا مسيء لها، وكان متعمد التابعي انه يطلعها بصورة سيئة ويستغل عدم وجودها بالحياة عشان تدافع عن نفسها. وقتها فريد الأطرش طلب بأنه يوقفون الكتاب ويمنعون نشره، وفعلا منعوا نشر الكتاب. لكن بعد ما مات فريد الأطرش نشر التابعي الكتاب مرة ثانية. الجدير بالذكر ان وفاة أسمهان كانت بنفس يوم ميلاد بنتها كاميليا، فوالد كاميليا رفض انه يقول لها او اي احد يقول لها ان امها ماتت. تخيلوا ان امها ماتت بعيد ميلادها، فسوى لها عيد ميلاد بشكل طبيعي واستانسوا وفرحوا. وبعد 3 أشهر بنت أسمهان سمعت خبر وفاة امها بالمدرسة من الطالبات. أسمهان توفت قبل ما تكمل فيلمها الأخير غرام وانتقام، وهني مخرج الفيلم غير نهاية الفيلم من نهاية سعيدة إلى نهاية حزينة، وظهرت جثة أسمهان الحقيقية بنهاية الفيلم.
توفت أسمهان بعمر صغير 31 سنة بعد ما عانت كثير بين حياتها الشخصية وحياتها الفنية وحياتها السياسية، وحتى بعد موتها ما زالوا بعض الأشخاص يتداولون الإشاعات عنها. لقبوا الناس أسمهان بالأميرة التي ولدت وماتت في الماء، وما تركت وراها إلا بعض الأقاني اللي تذكر الناس فيها. فبس، وهذه كانت قصة الفنانة أسمهان. كان ودي أقولها من زمان بس ما كان عندي تفاصيل واجد عنها، فعلشان كذي أشكر الأخ مقداد يوسف على مساعدتنا في الأرشيف اللي أعطانا إياه والتفاصيل اللي ساعدنا فيها. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.